فوالا غادي نبداو نجاوبوا. السلام عليكم، التحق بنا هذا اللايف اللي باش غادي نجاوبوا على لي كيسيون بالنسبه للناس اللي باغيه تدفع الفيزا نتاع لي زيتود لا بلجيك ويعني ولي ديمارش، لان لي زانسكريبسيون ديجا راهم ساهله والناس راهم توصلوا بلي دوكيمون ديالهم باش يديروا لا دوموند نتاع الانسكريبسيون، وكذلك اسئله اخرى نتاع الانسكريبسيون بالنسبه للسنه الجايه ولا الا كاين شي مشكل. بالنسبه للسؤال الاول نتاع لي كيسيون اللي نشوفهم هنا في البيسي باش يبانوا مزيان، ومن بعد الجواب غادي نديرو فاصل الكاميرا. رانيا قال لك عندي كاهو عنده 8 مليون والصالير ما كافيش، وواحد اخر في الالمان الصالير كافي مي كونت خاوي، شكون يضمنني؟ بالنسبه لي كونت يعني 8 مليون وكنجيو نشوفوا هذيك 8 مليون بلا هذه تكفيك غير لواحد السنه ولا تكفيك صافي فقط. الا كان الكونسولا الكونسولا ما كتشوفش بالنسبه للناس مثلا هذاك السيد اللي في الالمان، الكونسولا ما كتشوفش لو كونت ديال هذاك السيد اللي كاين في المانيا، ما كتشوفش لو كونت ديال هذاك السيد اللي كاين في المانيا، لانها كتطلب غير لي فيش دو باي ديالو، كونطرا دو طرافاي وشي اوراق اخرين، كيمشي كيغاليزيهم مع لانكس 32 في الكونسولا تاع بلجيكا اللي كاينه في الالمان، ومن بعد يصيفط لك هذوك الورق وكتدفعيهم. ما كيطلبش يعني ما كيطلبوش لي كونت بونكير. بالنسبه للسيد الا كان في المغرب وعنده 8 مليون في المغرب، كنظن انها ما كافياش 8 مليون بوحدها، والا كان الصالير عنده ناقص، لان اهم حاجه هي الصالير لان يعني هما كيبازيو بالنسبه الا كان عندك الكاغون من الخارج كيبازيو على الصالير، والا كان هذاك السيد كتعرفيه مزيان في المغرب يقدر يدير لك هذيك 8 ديال المليون يديرها لك في لو كونت ديالك نتيا وتدفع به الفيزا. نمشيو للسؤال نتاع كريم. سلام، انا باغي نقرا لارشيتكتور. بالنسبه للارشيتكتور ممكن انك غادي باش ما يجونيش لي زابيل على الله ما تدخلش شي ابل بحيث ما ديزاكتيفيتش الريزو. المهم ماشي مشكل. بالنسبه للكريم انه باغي يقرا لارشيتكتور يعني خصك ديجا بان غادي تقراها في لونيفرسيتي، يعني ديجا خصك تكون عندك 13 سور 20 باش دير لارشيتكتور، ومن بعد كدير واحد لا دوموند وكيشوفوا كيكزامينيو الدوسي ديالك، لانها حتى هي من لي دومين اللي كيكون فيها لا سيليكسيون باغ دوسيي، وابري يمكن الا داع الامر انك كتحتاج دير ان تيست باش تانتيغرا ليكول نتاع لارشيتكتور ولا لونيفرسيتي ديال لارشيتكتور. يعني لا نوت ديجا باش كتكون لا سيليكسيون كتكون 13 سور 20، وإلا كنت يعني عاد عندك البكالوريا ضروري خصك تفوت بلا بروسيدور ديال ليكيفالونس. لا نوت جاوبتك. بالنسبه لفاتي زهره، سلام، انا عندي كاغون سيليباتير في لا فرنسا وعندها 1620 اورو صالير، واش كافي ولا نزيد الكونت؟ يعني من الاحسن انك تزيد 1600، يعني كيطلبوا 1000 يعني جو بونس 1700 وشي حاجه، ما بقيتش عاقل هذاك لو كالكول. سوري نشوفوا دابا هذاك لو كالكول دو باز اللي راهم دايرين شي 2100 يمكن 50 زائد 632، على الاقل خصو يكون 1700 وشي حاجه، 1700 وشي حاجه مزيان. يعني ممكن انك تجربي بهذا، يعني لان ديجا الا عندك في لا فرنسا غادي تمشي دير ليغاليزاسيون ديال لانكس 32 في الكونسولا، يعني هما يديروا لها واش لا سولفابيليتي سيفيزون ولا لا. تدي معاها لي زوتر بابيي بحال والو، الا كان عندها دي زوتر ريفوني ولا كان عندها دي شيك دو روبا تقدر ديرهم تدخلهم مع لي بابي ديالها. يعني اي حاجه اللي كتثبت ان عندها نوتر ريفوني تقدر تضيفها. نمشيو للسؤال نتاع اسماء. بونسوار، اهلا، اشرف لمياء و3. نمشيو للسؤال نتاع ليلى. بونجور، السؤال نتاع ليلى مشالنا. فوالا ها هو. بونجور، الا درت ما سور كابيت اون بلجيك كوم تيتور، واش غتنفعني في الانسكريبسيون؟ لا، ما تجيش تقدر ديريها كوم تيتور، لان هي سي بوسيبل باش ديري كوم تيتور، ولكن كاين بروسيدور، يعني خصها تمشي لا كومين وتسول على هذه القضيه هذه، لان هذه القضيه هذه كاينه يعني
نتاع الدروا سيفيل، ويعني لافوكا يعني المحامي هو اللي يقدر يريبوندي، يعطي واحد لا ريبونس اللي هي كونكريت. تيتور ليغال يعني بحال كيما نقولوا حنايا هو ولي الامر ديالك. يعني من الاحسن انها تمشي لا كومين الا كتسكن هنايا في لا بلجيك، يعني تمشي لا كومين للسيرفيس نتاع البوبولاسيون وتقول لهم ها شنو كاين وشنو كاين، راني باغي اختي ندير لها، انا ندير لها نكون ولي الامر ديالها، وغادي تشوف لي بروسيدور اللي خصها دير. تنفعك هي كتنفعك في الانسكريبسيون. في الانسكريبسيون اللي غادي تنفعك بها هي انك ما غاديش تخلصي لو مينيرفال، غادي تخلصي غير لو مونطون نورمال الا درتي الانسكريبسيون هنايا في لا بلجيك. سيل فو بلي ليفكاد خصني راه توصلت بالايميل جو بونس. اسماء صيفطت لي ايميل، انا مور هذا اللايف هذا غادي نشوف ليفكاد ونشوف عليها شي معلومات. الا كانت هوتيكول هي نورمالمون الاغلبيه هوتيكول بوبليك، الا كانوا دي هوتيكول لي هوتيكول كاملين مزيانين يعني ما تخافيش الى شي حاجه اخرى. ولكن غادي نجاوبك في الايميل ان شاء الله. بالنسبه لليو ال بي واش كنخلصوا لي زانسكريبسيون في مره ولا كيتقسموا؟ بالنسبه لليو ال بي ملي كيجيوك ملي كتقبلي يعني ملي كيقبلوك في اليو ال بي ولا في يونيفرسيتي، غادي نعطيكم مثلا بحال ايمونس اونامور جو بونس كتخلصي 10% نتاع لو مونطون، يعني كيقول لك خصك تخلص واحد لو 10% نتاع هذاك لو مونطون دانسكريبسيون باش كيديروا لك كيصيفطوا لك الانسكريبسيون. بالنسبه لليو ال بي يمكن كيطلبوا لو مونطون كله، ما رانيش عارف هذا لان تبدل لو سيستيم. نشوفوا الدراري الا كاين شي وحدين داروا لانسكريبسيون في البي يقولوا لنا واش خلصوا لو مونطون، ولكن الاغلبيه اللي كنعرف انك كتخلص واحد لو مونطون، لو ريست كتخلصوا في يعني ملي كتجي لا بلجيك عاد باش كيعطيوك لانسكريبسيون فينال، لانك الا خلص لو مونطون كله راه غادي يعطيوك لانسكريبسيون ديفينيتيف. الا ما خلصتوش كله راه ما غاديش يعطيوك لانسكريبسيون ديفينيتيف، يعطيوك لانسكريبسيون بروفيزوار غير باش دير لا دوموند دو فيزا. ومن بعد ملي كتجي لهنايا كتمشي عندهم كتخلص لو سيرفيس دانسكريبسيون، كتخلص لو ريست وكيعطيوك لي بابيي باش بهذوك لي بابيي كتمشي في لا كومين وكديروا لا دوموند ديال لا كارت سيجور ديالكم. بالنسبه لمحمد مساوي، سلام اخي عبد الرحمن، واش كومبوزيسيون دو ميناج ضروريه باسكو il vient de changer l'adresse faut attendre quelques semaines pour pouvoir la demander. اشنو اللي يقدر يعوضها؟ لا راه الا مشى لا كومين راه غادي يعطيو له اون كومبوزيسيون دو ميناج، واخا ما دازش واخا داز لاجون دو كارتيي يعني سي ريان افوار، يعني يعطي لك لا كومبوزيسيون دو ميناج قديمه ولا يمشي لا كومين ويعطيو له لا كومبوزيسيون دو ميناج اللي قديمه، يدير ان هيستوريك دادريس ولا يدير اون دوموند دو هيستوريك دادريس. ولكن يقدروا يعطيوه الكومبوزيسيون دو ميناج القديمه فين كان ساكن مع الوليد داز ديالو الاخر وكون كوا انه رحل. يعني هذا الشيء اللي كاين، يعني هادو سي بور ادمينستراتيف، يعني معلومات كنطيحوا عليهم اول مره، يعني غادي نحاول نبحث عليهم باش خطره اخرى. ولكن هادشي اللي نعرف انا بالنسبه لهنا الا شي واحد رحل يقدر ياخذ لا كومبوزيسيون دو ميناج القديمه، يعني لا سيتوياسيون فاميليال ديالو واخا انه مازال ما فاتش لاجون دو كارتيي في الاخر. يعني غير طلبوا لهذوك الناس اللي كيجريو لكم على الورق انهم يتفهموا الامور، وراهم يتفهموا الناس اللي هنايا في الخارج يوقفوا معاكم. سا دوموند با بوكو دو طون، يعني ما كيطلبش بزاف نتاع الوقت انه باش يمشي لا كومين ويصاوب لكم الاخر. نمشيو للسؤال يقدر يعوض. بالنسبه لكاميسا بونسوار اسماعيل، بغيت نعرف واش باقي انسكريبسيون في لي هوتيكول. نورمالمون صافي ما بقاش، محالش تكون باقي لي زانسكريبسيون في لي هوتيكول دابا، لان صافي لا بروكلاماسيون راه كانت هذا النهار، و جو بونس انهم بلعوا دابا بالنسبه لي زيترونجي، وخصوصا مجموعه تاع المدارس اللي بلعت بالنسبه لي زيترونجي. ولكن تقدر تبقى اون كونتاكت معاهم تشوف الا ممكن ان كيفتح السيرفيس انسكريبسيون تاع ليكول، ما نعرف كيفتح في اوت ولا تشوف لي دات. ولكن بالنسبه للاغلبيه بالنسبه لي زيترونجي كيكونوا وقفوا ولا ما كيبغيوش يسجلوهم، صافي كيقول لك سي ترو طار، لان باش تبدا عاد البروسيدور الدوسيي ولي زيتيد دو دوسيي وردوا عليك، يعني سا برون دي طون. ولكن تقدر تبقى اون كونتاكت وتشوف، ولا من الاحسن ما عرفتش دابا شنو راك كتقرا هذا العام ولا شنو راكي كتقراي هذا العام،
من الاحسن يعني تخليه حتى العام الجاي وصافي. هذا الشيء اللي كاين. بالنسبه لليلى افون ان دو سي بيولوجي او ماروك، ليلى او ماروك نقدر ندفع نكمل لا فارماسي في لا بلجيك. فوالا دابا يعني كيما لو سيستيم في المغرب، يعني الناس كيديروا البيولوجي ومن بعد كيمشيو كيلصقوا في واحد لا برونش تاع لا فارما، يلصقوا في لا فارماسي ولا كيفوتوا يمكن عند كونكور وكيدخلوا. ولكن خصنا نعرفوا حنايا واحد الحاجه هنايا، لان لا لوا تبدلت هذا العام هذا اللي راه جاري بها العمل، ان لي زيتود نتاع لا ميديسين، يعني لا ميديسين دونتير، لا ميديسين نتاع الفيتيرينير، لا فارماسي، يعني كيما نقول حنايا كليات الطب والصيدله، دابا كيديروا واحد ان اكزامان دوريونطاسيون اللي كيكون في جوان. وهذا الاكزامان المشكل لحد الان ماشي بحال لي بوليتكنيك انهم كيعطيوك ان اون انفيتاسيون باش دير ان اكزامان. لا، خصك تكون ديجا تجي تفوت هذاك ليكزامان كوم توريست، تجي فيزا توريست وتفوت ليكزامان، وإلا نجحت فيه كيعطيوك باش كدير لا دوموند نتاع لو فيزا. وما تنساوش بان كاين ان ديكري اللي كيقول بان لي زيتيديون اترونجي، يعني لي زيتيديون اترونجي اللي يقراو لا ميديسين في لا بلجيك ما خصوش يديباسي 1%، يعني العالم كامل ما يفوتش 1% اللي يقراو وكيتعمروا، يعني لي بلاص كيتعمروا بزاف. بالنسبه الى قريتي لا بيولوجي تقدري ديري لا دوموند تاع ديري ان دوموند، يعني باش طلبي واحد لا ديسبونس، يقدروا يعفيوك، يقدروا مثلا يقولوا لك فوالا تقدري تبدي من دوزيام اني ولا من بروميير اني، ولكن ما تفوتيش واحد لي ماتيير. يعني ماشي بحال في المغرب سيستم المغرب ولا في فرنسا، وكديري واحد لا دوموند سبيسيال في لونيفرسيتي، كتفتحي واحد دوسي سبيسيال بانك باغي ديري لا ميديسين، وكتبعي هذيك لا بروسيدور هذيك. الا كنتي مازال ما درتيش هاد الديمارش هذه، كنصحك ان ابارتير دو جونفيي ولا في ديسمبر، من الاحسن ابارتير دو جونفيي تبدي لو كونتاكت افيك لونيفرسيتي، باش يعني من يوصل الوقت نتاع لي زانسكريبسيون تكوني عارفه واشنو خصكي ديري. بالنسبه لليلى واش نقدر نبدل الفيليير ابخي لا بري انسكريبسيون؟ هذه النهار الاول كان ممكن، النهار الاول كان بزاف، كان ممكن يتبدل لا فيليال ولا تشونجي كاع ليكول، مثلا تجيب واحد دير لا دوموند دو فيزا بواحد ليكول ومن بعد باردون طاح لنا الماتريال، نعتذر عن هذا فوالا سمحوا لنا. فين كنا السؤال واش نقدر ندير في ابخي البري انسكريبسيون؟ كان ممكن، ولكن دابا كيصعبوا شويه في لوفيس دي زيترونجي، يعني ملي كتمشي كديري لا دوموند نتاع الفيزا، ملي كتمشي كديري لا دوموند نتاع لي كارت سيجور، هذاك لانكس 32 خصو يكون فيه لا مونسيون ديال بان لو غارون كيضمنك في توت لا ديوري دي زيتود ديالك في لا بلجيك، ماشي ان نو، لان ان نو كيكون ليا مع هذيك ليكول. ولكن تقدري توجور تبدلي لوريونطاسيون ديالك في نفس المدرسه، ممكن تفوتي على لو سيرفيس سوسيال، تقدري تبدي حتى في ديورون لاني من تدخلي تقراي وتسجلي وتقراي انك تقراي وتشوفي هاد لي ماتيير بانهم ما عجبكوش، تقدري دوموندي اون ريوريونطاسيون باش ديري اون اوتر برونش اللي الاغلبيه ملي كتكوني صافي دخلتي ليكول وكتكوني واحد ليتيديونت اللي كتحضر توجور بريزونت وهذاك الشيء، ممكن انهم يبدلوا لك لوريونطاسيون ديالك. كاين لي كونديسيون في لي سيت نتاع لي زونيفرسيتي و لي زيكول كومون، يعني كيفاش انك تبدل لوريونطاسيون ولا التوجه ديالك ولا لانسكريبسيون، كيفاش غادي تقدر تبدلها ا كونديسيون، يعني افون كاين واحد لا دات هي اللي خصك تكون درتي هذيك لا دوموند باش تبدلي البري انسكريبسيون ديالك، باش تبدلي الفيليير اللي راكي باغيه ديرها. بالنسبه لابري bonsoir Ismaël Abdelrahman, je suis encore en phase d'inscription. L'ULB m'a demandé d'obtenir une moyenne de 13 sur 20 pour l'année de licence. Mes résultats sont affichés, j'ai 12,45 sur 20. Je vais faire une lettre explicative pour demander une dérogation. Ce n'est
بلي بوسيبل. لا الا تقدر دير الا كانوا عندك في دي ماتيير، كانوا عندك لي نوت مزيانين وكان دي ماتيير ناقصين، تقدر دير لهم واحد لا لتر ديال ديروغاسيون وتقول لهم يعني الا يقدروا يعطيوك الا كانوا عندك يشوفوا لان الا داروا لك ا كونديسيون يكون عندك 13 سور 20 مشيت درت لا دوموند دو فيزا وانت جايب 12.45 راه ما ديش يعطيو لك الفيزا، دي ريفيزو لك، لان كاين لا كونديسيون اللي بروبوزي في الاخر في كي سميتو اللي بروبوزي في الكونترا. سي البري انسكريبسيون سي كوم ان كونترا ما بينك وبين لونيفرسيتي. ولكن الا كتعرف شي واحد من الاحسن، يعني لا كومونيكاسيون دابا ما ديش يعني ما ديش لا جدوى لها، غادي تمشي يعني الا كتعرف شي واحد في لا بلجيك من لا فامي يمشي لعند لونيفرسيتي ويهضر معاهم باش يقدروا يعطيوك اون انسكريبسيون بروفيزوار او ليو ديال انسكريبسيون كونديسيونيل. ان شاء الله يكون الخير. جرب نتايا دابا ما خسر والو، دابا ديجا الى طومبي كيما نقولوا حنايا نزل الفاس على الراس، ولكن 12.54 راه مزيانه بالنسبه للدبلوم تاع لا ليسونس. ولكن حاول انك يعني سول، يعني ماشي صافي ما نوقفوش في واحد الحد، لا ما نوقفوش يعني صافي ديموتيفا بنادم، لا المورال خصو يبقى صحيح، يبقى هادي سي با غاف. هاد العام ما نجحتش، بنادم يدور على طريقه اخرى، كاين طرق اخرى اللي نقدروا اننا نديروا، ولكن المورال خصو يبقى بيان. لي فاكونس دابا وان شاء الله يكون الخير. بالنسبه للسؤال نتاع مريم، سلام انا بغيت ندير ماستر بيولوجي مي عندي لا ليسونس بروفيسيونيل، واش مقبوله؟ شنو لا نوت اللي كيطلبوا باش ديري الماستر؟ يعني ضروري خصهم يكونوا لي نوت ويكون لو باركور تاع لي زيتود ديالك يكون مزيان، نقي فيه لي نوت مزيانين، يكونوا يعني لي ماتيير تكوني دخلتي لهم دي نوت مزيانين. ليسونس بروفيسيونيل تا هو تقدري انك تدفعي به باش ديري الدوموند ديال الماستر، توجور تقدري تاسيي. من الاحسن ان بلا ليسونس بروفيسيونيل من الاحسن انك ديري لا دوموند ديال الماستر في لي هوت ايكول وتجربي. من الاحسن انك العام الجاي تجربي بليزيور يونيفرسيتي بليزيور ايكول وتبدي اون كومونيكاسيون، يعني في لو دوبي ديال لاني سكولير تبدي لا كومونيكاسيون مع لي يونيفرسيتي لي هوت ايكول وتشوفي شكون هي ليكول اللي تجاوبت معاك واللي انها تقدر انها تقبلك ولا ليسونس بروفيسيونيل. بالنسبه للبشري، واش عندك ديزانفورماسيون على القرايه في لا سويس؟ بالنسبه للقرايه لا سويس حتى هي فيها لو ميم سيستيم تاع لا بلجيك، انك كدير واحد لا دوموند ديال ليكيفالونس تاع لي ديبلوم ديالك، ومن بعد انك كدير لانسكريبسيون، كدير لا دوموند دانسكريبسيون في الجامعه. مثلا الا جينا ناخذ بعين الاعتبار الجامعه نتاع جنيف، خصنا تعرف واحد الحاجه بان لا سويس هي مقطعه لمجموعه من المقاطعات كيتسموا دي كوتون ولا كاتون ولا بحال هكا، فهمت؟ عندنا المنطقه نتاع زوريخ، هادوك يعني خصك ايفيتي المناطق ديال نتاع اللي كيهضروا باللغه الهولنديه والايطاليه، هادوك يعني صعيب تسجل فيها لان كيطلبوا واحد لو نيفو نتاع لونجلي مجهد الا كنت باغي دير لي زيتود بلونجلي، والا كنت باغي دير لي زيتود باللغه كيطلبوا عاوتاني الالمانيه كذلك. تركز على المناطق نتاع اللي كيهضروا باللغه الفرنسيه باش نعرفهم، هذوك مناطق غاليين لي زيتود فيها لو نيفو دو في في لا سويس غالي، ولكن لا بروسيدور هي كتمشي عن طريق الجامعه، كتصل بالجامعه كتقول لهم انا باغي نسجل عندكم، هما كيصيفطوا لك لي بروسيدور اللي دير لها الدبلوم ديالك، كتصيفط لهم لي ديبلوم ديالك واش كيطلبوا لي لوريجينال ولا كيطلبوا شي حاجه اخرى، ومن بعد كيردوا عليك كيقول لك فوالا راه حنا غادي نقدروا ناكسبتاوك في هاد لي زيتود هادي، تقدر تجبد عليهم لا بورس، تجبد عليهم بزاف نتاع الحوايج في حاله الا قبلوا الدوسي ديالك، ولكن لا بورس راها صعيبه. ولا دوموند دو فيزا حتى هي بنفس الطريقه، ما تنساش انها حتى هي تابعه يمكن لا ما والله ما عارف ما داخلاش، لا داخله في شنغن، داخله ما داخلاش مع الاتحاد الاوروبي بصح داخله في بعض الاخر اتفاقيات. مازال يمكن نديروا ليكيفالونس. بالنسبه اللي باغي يدير ليكيفالونس باقي عاد لو طون جوسكا لو 15 جويي
الا كنتو غادي تصيفطوا لي ديبلوم ديالكم اوريجينال، ضربوا الحساب ديالكم بان على حساب لي انسكريبسيون في لي زيكول في المغرب، لي كونكور هادي خليو يعني قدر كافي نتاع لي فوتوكوبي ايغاليزي وهذاك الشيء، باش ان ما يكونش عندكم مشكل في حاله الا كنتو باغيين ديروا اون دوموند نتاع دي زيكول ولا لي كونكور. فوالا. نشوفوا السؤال الاخر. السلام عليكم. فوالا هنايا. فوالا نمشيو لجوزيف. جوزيف السلام عليكم، بغيت نسولك خويا اسماعيلي، انا تيليشارجيت الفورمولير ديال الفيزا السيت ديالهم وتيليشارجيت الوورد، واش ماشي مشكل الا عمرتها في الوورد وخرجتها؟ لا ماشي مشكل، ماشي مشكل تعمروا بالوورد وتخرجوا، سي با غاف، غير لا سينياتور ما تسينيهش في الوورد، سينيه بيديك نتايا. وان شاء الله راني وجدت واحد الفيديو ديال نتاعكم اونبليغ لو فورمولير باش نعرفوا الطريقه نيشان وشنو هما، لان كاين بعض الاسئله اللي كيقول لك مثلا فوقاش باغي تكيتي لو تيريتوار، ولا فوقاش باغي تدخل، ولا فوقاش، يعني كاين شي حوايج اللي شويه يعني ماشي كومبليكي، ولكن لا ريبونس ديالهم بنادم كيتخربق. لا دير دو فورمولير عمرهم بجوج نعم سيدي، دير لهم لا فوتو، يعني اهم حاجه من انك تمشي تدفع الفيزا دير لهم لوردر اللي طالبينو هما، هذاك لوردر اللي طالبينو هما هكاك دفعوا لهم اوريجينال ودو كوبي جو بونس. بالنسبه لليلى انا باقي ما شديت ليكيفالونس، يلاه غنصيفط ليهم مون باك سكو في سا فا برون دو طون، واش نقدر ندير فيزا توريستيك حتى نمشي ندفع لا كارت سيجور؟ لا شوف، الا ما درتيش ليكيفالونس غادي تقدري ديري انسكريبسيون فيزا توريست باش انك تشونجي فيزا، لان خصك هنا انشو الا كان عندك فيزا توريست ونقولوا مثلا عندك انسكريبسيون وباغي بلا ما ديري ترجعي للمغرب ديري ان دوموند تاع فيزا ديتود، يعني ضروري انك ديري ان شونجمون دو ستاتيو، وهذاك لو شونجمون دو ستاتيو فيه واحد لا بروسيدور جوديسيير، ماشي جوديسيير ولكن فيه واحد البروسيدور ادمينستراتيف اللي كتاخذ الوقت. وتقدر انا وقعت لنا واحد لو كام ملي كنت كنقرا انا هنايا، اشنو وقع؟ واحد الصديق ديالنا، الصديق ديالي جا من كان من الدار البيضاء، عنده باك في الكونطابيليتي، وجينا كنا كنقراو الماركتينغ هنايا. المهم دخل سجلوه عادي، بقينا كنقراو منين دفع، لان كنا كتدفع الاول لو ديسي ديالك في لوفيس دي زيترونجي، من بعد عاد كيعيطوا لك كيقول لك فوالا راه الدوسي ديالك تقبل، اجي نعطيوك لا كارت سيجور ولا ما تقبلش. من بعد من عيطوا له قالوا له فوالا، قالوا له انت خصك دير ان دوموند، انت ما خصكش دير ان دوموند دو كارت سيجور لانك ما دخلتش بلا كارت لا كارت ديتيديون. علاش ما دخلش بلا كارت ديتيديون؟ لان ما عندوش لو غارون، شكون اللي غادي يفينونسي له لي زيتود ديالو. مشى جمع هذوك لو دوسيي وهذاك الشيء ودار ان شونجمون دو ستاتيو وبقى كمل القرايه ديالو في شهر واحد، يعني قبل لي زيكزامان. المدرسه كتقول لك قبل لي زيكزامان ولا قبل واحد لا بيريود خصك تكون ريغلت لي زافير ديالك مع لادمينستراسيون كومونال، الا ما ريغلتهاش كدير لك صافي كتوقفك، كدير لك سسبونسيون. اشنو وقع لهذا السيد هذا؟ فريمون ما في التالي ما عطاوهش، عطاو له ان افي ديفافورابل وريفزو له الدوسي ديالو، واضطر انه يرجع للمغرب ويدير ان دوموند اخرى، ومشى له عام باطل ودار واحد لا دوموند نتاع لا كارت لي دوموند دو فيزا ديتيديون. عاد دخل العام اللي موراه عاد جا كمل القرايه ديالو وما كملش في هذيك لا برونش، مشى كمل في مونس، وصدقت له مزيان لان هذيك العطره صدقت له انه عرف وشاف الحوايج كومون سا سباس وهذاك الشيء، ودابا راه مزيان وراه خدام هنايا واستقر هنا في لا بلجيك. فوالا بالنسبه لليلى السؤال ديالك، يعني خصك تعرفي مزيان بان بكارت سيجور بفيزا توريست ما تقدريش تشونجي لو ستاتيو فاسيلمون، خصك تسولي لا كومين ولا مثلا غير ان سامبل ايميل لوفيس دي زيترونجي وتقول لهم تشرحي لهم لا سيتياسيون ويقول لك فوالا شنو خصك ديري. من الاحسن ما تصيفطوش لي فري نون ديالكم وهذاك الشيء من كومونيكيو ماشي ان فو نون، ولكن ما تقول لهم شكون نتوما بريسيزيمون. فوالا نمشيو للرانيا. بالنسبه ليكيفالونس، واش لا بروف ديكيفالونس كيصيفطوها او مومون فاش كيوصل عندهم البيرو ديكيفالونس؟ حيت انا نحتاج في الفيزا
لغايه ما اش ليا. بالنسبه ليكيفالونس الا ما كانش عندك وصل ليكيفالونس كديري هذاك الروشي نتاع لو ديبو ديكيفالونس، هذاك الروشي اللي نتاع لو ديبو ديكيفالونس، ولا كتصل بلو بوغ ديكيفالونس. يصيفطولك اونلاين ان دوبليكاتا اونلاين، وتقدري انك تطبعيها من تما وديريها في لو دوسي ديالك. J'ai une préinscription avec visa touristique, est-ce que je peux venir en Belgique et faire un changement de statut sur place? Voilà نفس السؤال اللي ولا نفس الاشكاليه اللي طرحتها ليلى جو بونس. شونجمون دو ستاتيو سي بوسيبل، هي ممكن انك دير ان شونجمون دو ستاتيو، سا كوت لارجون، يمكن ديجا خصك تخلص واحد لو مونطون، ولكن صعيب باش انك تاخذ به لا كارت سيجور ديال لا كارت سيجور ديتيديون. ولا من الاحسن، شوف انا ما بغيتش نقول واحد المعلومات اللي ما بغيتش نشجعك في هذه القضيه هذه، وما بغيتش انني نديموتيفيك. من الاحسن الا عندك كارت، الا عندك الامكانيات تقدر تجي لهنايا وتمشي تمشي لا كوميون وتقول لهم فوالا انا شنو عندي وتشوف، ولا انك تتصل بهم. فوالا مادام ان عندك فيزا توريست، ولا تصيفط شي واحد من العائله ديالك هو يسولك في هاد لافير هادي، راه كاين لو سيرفيس، يعني عندهم لو سيرفيس نتاع لانفورماسيون ويجاوبوك مزيان. بالنسبه للرانيا واش هي اطول بيريود، يرجعوا ليا الباك اوريجينال، واحد البنت رجعوا ليها الدوسيي على 3 موا، هي عندها ليسونس واحتاجوا لي زيكول ماروكان في موا 9، نخاف ما يرجعوش في الوقت. الا دفعتي دابا وي فوالا، الا دفعتي دابا ليكيفالونس ديالك هذيك هي، ضربي على الحساب على شهرين ونص باش انهم يرجعوا لك لو دوسي ديالك. هذا الشيء اللي كاين. جي pas de garant, mais est-ce que je peux utiliser un relevé bancaire pour la somme nécessaire en euros? لا، شوف الا ما عندكش غارو كيكون واحد لو سيستيم بانك انت كتضمن راسك براسك، ولكن الفو بروفي لارجون ملي جاتك هاد الفلوس هادي وكي درت لها، يعني صعيبه شويه. سلام، انا اختكم من تونس، مرحبا بالناس نتاع تونس، تحيه للناس نتاع تونس، عيد مبارك الناس نتاع تونس اللي حاضرين معنا. مازلت كي خديت الباك ونحب نقرا في لونيفرسيتي دو مون سي ترو تا. وي بالنسبه الا خديتي عاد الباك تقدري ديري ليكيفالونس، خصك تو دابور ديري لا دوموند ديكيفالونس. بالنسبه على ما عرفت هاد السنه هادي كنت متبع الناس نتاع تونس، كيعطيو لهم الاغلبيه كيعطيو لهم تيب كور، ما كيعطيو لهمش تيب لون. تيب كور انا كنفضل تيب كور على تيب لون، يعني واخا يقولوا لي هاك 10 تيب لون وواحد تيب كور، ناخذ تيب كور ونسمح في التيب لون وندير هوتيكول وندير لي هوتيكول. من الاحسن انك السنه المقبله ان شاء الله ديري اون دوموند ديكيفالونس نتاع الاخر. لافونتاج اللي عندكم تما في تونس انهم ماشي ضروري انك تي دوا با انفويي لي دوكيمون اوريجينال نتاع لي ديبلوم ديالك، سا سوفي دي كوبي ايغاليزي صافي. ومن ديري لا بروسيدور يلفو كومونسي لا بروسيدور لو 15 نوفمبر، تبدي في لا بروسيدور ديالك، تصيفط ديري اون دوموند ديكيفالونس، غادي يرجعوا عليك بلافي. ابارتيغ دو مارس كيبداو كيرجعوا لي زافي نتاع ليكيفالونس، وابخي ديري كونتاكت افيك لونيفرسيتي ولا افيك ليكول اللي راكي باغي تقراي فيها، وان شاء الله وديري لانسكريبسيون ديري لا دوموند دو فيزا. يعني هاد بور سيت اني سي ترو تار. اشرف، سلام خويا اسماعيل، ميرسي، مرحبا خويا اشرف، دائما مشرفنا. بغيت دي زانفو على كوت لوجمون مون غارون ريزيدون بلجيك، واش سي سوفيزون انيكس 32 اللي عطاوه له بالنسبه للوجمون، ولا خاصو يدير اتيستاسيون ديبرجمون؟ لا غير لانيكس 32 وصافي، غير لانيكس 32 وصافي. عندك واش راك باغي شي حاجه؟ ها؟ لا عندك ها تقيس هذاك الاخر غادي يلا بدي نشرب الماء صافي نشوف الدوش. اسمحوا لي. بالنسبه لاشرف غير لانيكس 32 ما يديرلكش ان باسيسيون دو ديبيرجمون، غادي يقولوا لك في الكونسيلا يقولوا لك فين غادي تسكن، غادي تقول لهم مثلا في لو ديبي غادي نبقى مع واحد 2 سمان 3 سمان، غادي نبقى مع مون غارون، وابخي غادي نمشي ندور ان كود في كذا
في هذه البلاصه ولا في هذه البلاصه. بالنسبه للناس اللي غادي يقراو في مونس، بالنسبه للناس اللي غادي يقراو في مونس يقدروا يدخلوا لا ميزون انترناسيونال مونس. لا ميزون انترناسيونال مونس راني داير لو ليان ديالها في واحد الفيديو في اليوتيوب، تقدروا ديروا اون دوموند وتشوفوا واش انهم يعطيو لكم شومبر تما رخاص مزيانين، فيهم الانترنت فيهم كلش، يعني مزيانه بالنسبه للسنه الاولى. بالنسبه للناس اللي دايرين عاد كاين لي لونيفرسيتي دو مونس يتصلوا بلي سيتي، يديروا ريزيرفاسيون دو سيتي ويديروا ان دوسي ويشوفوا واش انهم يقبلوهم ولا ما يقبلوهمش، لان كيكون اللوجمون كيكون رخيص في لي سيتي وفي الاخر وفي لا ميزون انترناسيونال. اكرام عندك الا بغيت ندفع فيزا في موا 7 واش ضروري خصني لي فيش دو باي ديال موا 6؟ ما نقدرش ندير 3 4 5. تقدري ديري 3 4 5 ممكن ديري 3 4 5 لانك غادي تدفعيها في شهر 7. وبان السيد يعني بالنسبه لي انا مازال حتى لي فيش دو باي نتاع شهر 6 راه مازال ما غاديش يخرج لي حتى لو 15 ولا في لو 10 جويي. فوالا هادشي اللي كاين. في حالة الا طلبوها لك غادي يقولوا لك فوالا خصك تجيبي لو فيش دو باي نتاع الموا 7. حاولي تدفعي 2 3 4 5، حاولي تدفعي هادو وان شاء الله. ولا تقدري تشوفي فوقاش لو غارون ديالك غادي يخرجوا له لي فيش دو باي. ماشي ضروري انه يصيفط لك لوريجينال، يقدر يصيفط لك غير يعني اسكانير في يعني انا بالنسبه الوالده ديالي منين دفعت الفيزا مؤخرا، ما صيفطلهاش الفيش دو باي اوريجينال، صيفطلها غير فوتوكوبي صافي، غير فوتوكوبي ودازت، لان بابيي هو بابيي يعني ماشي سينيي، ما فيهش لا سيناتور ولا شي حاجه، كيجي ان بابيي فيه الصالير شحال كتربح وصافي. بالنسبه لجوزيف جاوبناه. باش ندوزكم نقدر نجيو في ايمونس نجيب فيزا لونغ سيجور. الا بالنسبه لي كونكور نتاع لي زانجينيور بالنسبه لي كونكور نتاع لي زانجينيور كتجيو فيزا توريستيك، باردون كتجيو فيزا نتاع اس بي يعني لونغ سيجور. يلا شديت مون باك واش باقي الحال باش ندير ليكيفالونس؟ هو باقي الحال باش دير ليكيفالونس راه افون لو 15 هما كيشوفوا لو طومبون نتاع لا بوست، كيشوفوا الطومبون نتاع لا بوست. ولكن غادي تحتاجيه باش ديري انسكريبسيون في سبتمبر جو بونس. فكري مزيان في هذه القضيه هذه. خويا اسماعيل انا عندي نشوف السؤال تاع محمد. خويا اسماعيل انا عندي باك 2015 وهذه 2 زون واخا نجحت فيهم كنت نبدل لي برونش ما بقيتش فيهم، واش اجي لا بوسيبيليتي دو مانسكري بور لاني بروشان سينو باش تنصحني؟ وي تقدر دير انسكريبسيون لاني بروشان سون بروبليم، تقدر دير انسكريبسيون لاني بروشان. غير لي زيتود دو دوسي ديالك مثلا الا درت دي برونش اللي هما مجهدين غادي يكون واحد شويه ديال نتاع يعني الشك، فهمت؟ ولكن تقدر دير الانسكريبسيون مادام عندك الباك، انك ما وقفت حتى عام ما خصش يكون عندك لو فيد. الا ما كانش عندك لو فيد توجور تقدر دير الانسكريبسيون ودير وتسجل، يعني سي با ان شاء الله ما يكون حتى شي مشكل ان شاء الله. بالنسبه لساره سلام، ما انا دابا يلا خديت مون باك، خصني نجمع الوراقي على حساب ليكيفالونس. يعني بالنسبه ليكيفالونس راكي كتحتاجي غير جو بونس كتحتاجي الباكالوريا والفيد نوت، عقل ازدياد، هادشي اللي كتحتاجي باش كدير لا دوموند ليكيفالونس وكتصيفطيه. يعني افون لو 15 جويي تقدري ديري لا دوموند، ولكن يقدروا يبطاو في لا ريبونس في تريتمون دوسي، يقدروا يبطاو في تريتمون دوسي. يعني بالنسبه للناس اللي تدفع ليكيفالونس دابا شويه ريسكي. خويا اسماعيل حفظك، دابا انا كتبت لك خدمه موتيفاسيون، بغيت نسولك واش ضروري نديرو بروغرام د لاني اللي غنقرا. دير ماشي اون ديتاي، ولكن
بالنسبه لي ليتر دو موتيفاسيون اللي في الكيسيونير جو بونس ياك الاحسن دير البروغرام، دير له واحد لاكاز ديالو، ديرها من الاحسن، عمرها احسن. Encore une autre question, Ismaël Abdelrahman. Étant donné, j'ai une préinscription à l'élevage, je pourrais demander le transfert de mon inscription pour eux. Il n'exige que 10 sur 20. لا ما تقدرش دير لا ما تقدرش تقدر ديرها، لان دابا لياج الا ديجا انك ما درتش لا دوموند غادي يقول ما ديش تقدر، لان سي يو ال بي جامعه مستقله على لياج. فوالا تقدر دير ان دوموند، تقدر دير لهم ان دوموند واش يقدروا يقبلوك، ولكن هما تري ستريكت في هذه القضيه هذه. العام الجاي ان شاء الله تقدر دير اليونيفرسيتي ديال لياج ان شاء الله ودير الماستر. هذا العام حاول انك دير شي فورماسيون اللي تقدر تنفع. واش كيبغيو تكون بالضبط واخد لا ليسونس 3 زون؟ لا ماشي بالضبط واخد تاخذو في 3 زون، ما خصكش تكون عاد واخدو في 10 سنين. فوقاش يتلوح له فيديو، فوقاش تلوح لا فيديو كونسيرنون الفورمولير غادي نديرو غدا ان شاء الله. دابا هو راه مصور، خصني نديرو المونتاج. بشحال الساعه دابا؟ راه 11 ديال الليل، انا من 4 ديال الصباح وانا فايق. نديرو غدا ان شاء الله. خصني غدا عندي البروغرام، خصني نجمع حتى كاين الحوايج ان شاء الله، حيت السيمانه الجايه ان شاء الله غادي نجي للمغرب، يعني السامدي بروشان ان شاء الله نجي للمغرب. غادي نحطو غدا الفيديو ان شاء الله. غدا غادي نحط الفيديو ان شاء الله. وتبرزت في الخدمه، في الكونجي داروا لي واحد البروبليم في الخدمه. داروا لي واحد النهار، دابا عندي الكونجي من البروميير سيمين نتاع جويي حتى تقريبا لو 23 ديال اوت، ولكن داروا لي في لو 11 اوت داروا لي واحد النهار مفتوح، خلاوه لي مفتوح في الخدمه، حمقوني. دابا راني تبرزت. علاش قبيله اللايف ما بديتوش بكري؟ ملي دخلت البلانينغ كنشوف البلانينغ في الاورديناتور لقيتهم خلاو لي هذاك النهار خاوي، برزطوني. دابا خصني غدا نمشي نريقل هاد الامور هذه الاول، عاد غادي نلوح هذاك الفيديو ان شاء الله. معليش. نمشيو للسؤال نتاع اكرام عفاك. بغيت ندفع فيزا في موا دو جويي، واش ضروري لي فيش دو بي ديال 4-5 ما نجيبش ما نقد. هاد الامور نتاع الفيزا ما نقدرش نقول لك هذه ضروريه هذه ماشي ضروريه، ولكن دفعي 3-4-5. دابا الا باغي تدفعي في دو جويي 3-4-5 دفعيهم. وهذاك السيد اللي داير لك لو كارون راه لو موا دو جوان نتاع الفيش دو بي جويي غادي يخرجوا له منا ديسي ما نعرف منا 3 جور ولا 4 جور غادي يخرجوا له لي فيش دو بي. يقدر يصيفط لك واحد لا كوبي، يقدر يصيفطها لك بار ايميل وتديري لها تامبريميها وديريها في الدوسي، ولا تقدري تدفعي هكا. راهم عارفين هما اساسا الا دفعتي في لو دوبي دو جويي، يعني في لو 1 ولا في لو 2 ولا في لو 3 جويي ولا في لو 4 جويي، راهم عارفين بان لو فيش دو باي مازال ما خارجش نتاع الاخر. فوالا هذا الشيء اللي كاين. ما نقدرش نقول لك واحد الحاجه وتمشي للقنصليه تقول لهم راه قالها لنا اسماعيلي بلانيت، يقول لك شكون هذا اسماعيلي بلانيت هذاك؟ راه فهمتوا؟ لا انا ماشي القنصل، انا يعني كنعطي معلومات اللي سمعتها، اللي عرفتها، اللي تلاقيت الناس، وقفنا مع الناس، يعني كنجمعوا هذه المعلومات وكنبارطاجيوهم معكم بلا عاد لو كونتاكت عاود كاين. بالنسبه لسعيد ولا العدلي، سي عدلي قال لي شكرا بزاف على اللايف ديالك. مرحبا خويا. انا تقبلت في هاد لونيفرسيتي فري واي الفي بي. كي جاتك هاد لونيفرسيتي واش هاد لونيفرسيتي بوبليك ولا بريفي؟ في بي هادي لونيفرسيتي فلامون، يمكن هادي لونيفرسيتي فلاموند جو بونس بريفي. جو بونس هاد لونيفرسيتي بريفي هي مزيانه. فوالا هادي واه هي يونيفرسيتي نتاع
حيت بروكسل هي كيتمثلوا فيها الجامعات يعني نتاع المدن كاملين، نتاع ماشي المدن كاملين ولكن ديال الدوله كامله، اللي بحكم انها العاصمه نتاع لا بلجيك. مزيانه الفي بي مزيانه، جامعه مزيانه، جامعه فلامانيه. هي الدبلوم ديالها غادي يكون عندك انت الدبلوم، غادي تكون تابع لي لوا نتاع الغوفرنمون فلاموند. Comment fait l'équivalence du bac en Tunisie ou en Belgique? La Belgique, pour l'équivalence, il faut envoyer les documents, le service d'équivalence à Bruxelles. Raken les vidéos, chauffe la chaîne, la vidéo concernant les Tunisiens ou les Algériens. Asma, logement et mode de vie في اكسل هي اون كومين. مثلا بحال هذا نقول لك مثلا الدار البيضاء، عندك سيدي، عندك العنق، عندك عين الشق، عندك المعارف، عندك بحال هكا. هي اون كومين مزيانه، كومين مزيانه، كاين المغاربه، كاين الدعوه مزيانه تما اكسل. نعاودو استسمعني. vous m'avez répondu, j'ai encore une autre question. Étant donné j'ai pris inscription à l'ULB, je pourrais demander le transfert de mon inscription à Liège. جاوبتك ولكن المهم ما تقدرش دير ان ترانسفير، ما تقدرش دير اونتر لي دوز يونيفرسيتي، ما تقدرش دير ان ترانسفير. محمد المساوي كي كيديروا يتقدم لي فيش دو باي ديال واش هادوك هما طونك ما فيهمش سيناتور ولا كاشي؟ لا، ما لي فيش دو باي كيكونوا نورمال. ما عنديش انا واحد لو فيش دو باي ديالي نوري لكم. لا هنايا ما راش عندي الفيش دو باي. هو كيكون بابي عادي، ما فيه لا سيناتور لا تومبون، فيه غير فيه المعلومات نتاع لومبلويي، فيه المعلومات ديال السيد، لا سيتياسيون فاميليال ديالو، بشحال كيتخلص، بشحال كيخلص تاع الضريبه، بشحال كيبقى له، بشحال كيتخلص بغيتو البغيت، بشحال كيبقى له في لو نت. صافي هادشي اللي كيكون فيه. يعني ماشي ضروري انه يكون اوريجينال ولا فوتوكوبي ولا يكون كولور ولا نواري بلون، سي با غراف. امتى خاصني نبدا بروسيدور دو فيزا؟ من الاحسن من دابا. البروسيدور دو فيزا من دابا خصكم تبديوها. علاش من دابا خصكم تبديوها؟ لان بارفوا الكونسولا ما كديرش لو تريتمون دو دوسيي سور بلاص، كتصيفطو حتى لبروكسل، الوغ هذاك اون كا او الا مشى لوفيس دي زيترونجي كياخذ الوقت. واش ماشي مشكل الكارون كان يجبد لافونس من السالير ديالو، وهاد لافونس اللي مونسيوني سور لو فيش دو باي او ريدوي من لو سالير؟ لا ماشي، لا ماشي، هما كيشوفوا النت بشحال تخلص. هذاك لافونس خداه، يعني راه عنده النت وخدا لافونس صافي. هادي كاين الشركات اللي كيتعاملوا بحال هاد الطريقه هادي، يعني في لو 15 دو موا كيخلصوا لك واحد في النص نتاع الشهر كيخلصوا لك واحد لافونس، وفي لافان ديال الموا ولا الديبي نتاع الموا بروشا كيخلصوا لك لو ريست. يعني ماشي مشكل. Ashraf, une autre question s'il vous plaît à propos des pièces. Il n'y a pas une pièce de la part de la banque du garant en Belgique comme quoi le transfert? لا ما كايناش. انا غادي ندير لكم واحد عندي هنايا واحد دقيقه نديرهم اون لين، نوري لكم واحد الدوسي. تعرفوا لا هاد الدوسي هذا يمكن اول مره غادي نوريه في اللايف. هاد الدوسي عطاهني الوالد الله يرحمه نهار اللي كنت مشيت دفعت الفيزا، وهكا راه عاد باقي، عاد راه فيه الورق نتاع الورق اللي دفعت بهم الفيزا، الورق ها هي، حتى الباك ها هي، الباك ديالي ها هو عاد هناه. المهم نوري لكم، كاين واحد الورقه هنايا اللي درتها انا اليبوك، باك عاد اداب، باك اداب، وراني كنقرا هنايا كندير لانفورماتيك، المهم مرونها وصافي. نوري لكم واحد الورقه نتاع لا بنك، نوريها لكم. الاحسن بالنسبه للناس اللي عندهم لو كارون في المغرب. هي حتى الانسكريبسيون في لافاك في سلا، جامعه محمد الخامس سنه الجديده. واحد الاخر غادي ندير لها
فين راه عطيوني واحد الدقيقه. ها هي لا بريزون شارج اللي سنيت انايا، لا بريزون شارج ديالي. ها يلا عيشوا معنا التاريخ بعدا. في هذاك الوقت كنا كنديروا دو بريزون شارج، درت بريزون شارج ديال الوالد و بريزون شارج ديال عمي، هما اساتذه كانوا في المغرب. كانت الامور سهله شويه. واحد الورقه مهمه، ما لقيتهاش. بالنسبه لهذا السؤال ديال الترونسفير غنوريها لكم. نوريها لكم بالنسبه للناس اللي دايرين لا دوموند ديال اللي دايرين عندهم لو غارون في كي سميتو في اللي عندهم لو غارون في المغرب، واحد اون اتيستاسيون. لا ما راهاش هنا، ما راهاش هنا. سمحوا لي على هذا لافر، متأكد راه عندي هنايا 100% متأكد منها. اون اتيستاسيون بونكير. الا ما لقيتهاش غندور عليها وغادي نبوستيها في الجروب، غنبوستيها في الجروب. وهذيك هي تمشيو لابونك. لا ما لقيتهاش، راه انا عندي الورق بزاف. لا اسمحوا لي. راح نوريكم مع التاريخ. لا والو. هذه هي الفيزا اللي عطاوها لي على ليبوك. نو ما هذيك الورقه ما لقيتهاش. المهم حتى ندور عليها وغادي نبوستيها. سمحوا لي، غادي نبوستيها في الاخر. شوف بالنسبه ماشي ضروري الناس اللي في لا بلجيك غير لا نيكس 32. لا نيكس 32 راه كافي. الناس اللي عندهم اللي دايرين لو غارون في المغرب يديروا واحد اون اتيستاسيون دو ترونسفير من لا بنك ديالهم كوم كوا لو غارون يتونجاجا بانه غادي يصيفط لك هذاك لو فورمولير، هذاك لو مونطون. كنتكلم في دراسه الماستر هندسه معماريه تقريبا. بالنسبه اخويا الياس، بالنسبه للدراسه عامه في لا بلجيك تقدر تخام لك، يعني بالنسبه للدراسه المعماريه ديجا راه كتخلص واحد 4000 ولا تاع الانسكريبسيون، زيد لها لي فخي نتاع اللوجمون، قول واحد 250 اورو في الشهر، من 175 حتى ل 250 اورو في الشهر. الفري نتاع الماكله، بزاف نتاع الامور، يعني قول واحد من 7000 اورو اوفيسيالمون. 7000 اورو بنادم من يجي هنا يقدر يديباني على راسو. الو سالي. وي خويا لاتر دو موتيفاسيون اللي دايرين ليكول بريفي خاص يديروا لاتر دو موتيفاسيون. سولت واش ضروري نكتب بروغرام ديال لاني. البروغرام ديال لاني غادي تشرحوه خصك توجدوه حتى هو. علاش؟ لانك في الكيستيونير غادي خصك تشرح لو بروغرام اللي خصك تقرا. نقدر نسجل في لانيفرسيتي، تقدر تسجل في لونيفرسيتي، با دو بروبليم. بالنسبه ليونس انا عاد غناخذ لا ليسونس هذا العام. بغيت نعرف واش ستاج سيفيزيون بور جوستيفي هاد لاني، حيت حتى العام اللي ماجي عاد غندفع في موا مارس. خص يكون عندك واحد لو ستاج اللي يكون بروفيسيونيل وتابع لي زيتود ديالك، ويكون يعني يكون اوفيسيال. هذاك ستاج يكون اوفيسيال، يعني يكون كافي ان شاء الله. سيل تو بلي غدا لو حب باش نعمر انا غادي ان شاء الله غدا غادي ندير الفيديو ان شاء الله. وهما كيدوزو هذاك لافونس على السالير، على لو سالير. هذاك الشيء اللي كاين. هذاك لافونس كيحيدوه من السالير نت. نشوفو فين رحنا باغ اكزومبل. نمشاو لي هذوك الاسئله. فوالا نرجعوا هنايا.
نمشيو لواحد السؤال اخر. خويا واش الا كان لو غارون في لا فرونس بغا يدير اونغاجمون، واش الدوكيمون اللي غادي يطلبو بالنسبه الا كان عندك لو غارون في اصبر السؤال في لا فرونس وبغا يعرف هاد القضيه. واخا نقرا السؤال مزيان. واش الا كان لو غارون في لا فرونس وبغا يدير اونغاجمون ديال لانيكس 32، واش غير لي دوكيمون اللي غادي يطلبوا ليه ما غاديش يدير التزام باش يصيفط شي فلوس ولا بلوكي ان مونط؟ لا ما غاديش يدير التزام، غادي يمشي يدير هذاك لانيكس 32. شو هذاك لانيكس 32 راني وريت لكم. المهم لانيكس 32 غادي يمشي ان شاء الله ما يكونش مشكل فيه. غادي يمشي كيسني لونغاجمون دو بريزون شارج، كيصيفطوا لك كدير به لا دوموند دو فيزا، ملي كتجي تقرا في لا بلجيك كتعوم بحرك. ما غاديش فهمت. اون كا او كاع الا وقعت شي حاجه غراف بحال مثلا شي حاجه يعني غير باش ليطا باج كتحيد هذيك المسؤوليه ديالها. ولكن انت ملي كتجي لا بلجيك راه كدير لا سيكوريتي سوسيال، كدير بزاف نتاع الحوايج، كتولي بحالك بحال مواطن عادي. يعني يعني كتستمتع بجميع الحقوق اللي عند المواطنين البلجيكيين بحال شي واحد عنده لا ناسيوناليتي. ماشي بحال في شي حوايج لا، ولكن في الصحه، في التعليم، في التطبيب، في الاخر يعني عندك نفس لي لوا كيتمشاو. يعني بالنسبه للو غارون نقول له كون هاني سيل تو بلي، ما تسوبريميش اللايف. لا اللايف غادي يبقى. باغ اكزومبل اللي كان عنده 1000 اورو افونس 1400 صالير نت، واش ماشي مشكل؟ لا ماشي مشكل. الا كان عنده مثلا ان افونس دو 1000 اورو، فهمت؟ ان افونس دو 1000 اورو وفي السالير 1400، يعني خص هذا السيد يكون يدخل له 2400 ديال الاورو. فوالا هادشي اللي فاهم دابا. ماشي يكون كتدخل له 1400 ديال الاورو وكيجي له واحد لافونس ديال 1000 وكتبقى له 400 هي اللي كيفيرسيوها له. عافاك بغيت نسولك. دابا كان الا ضمن وكاين لا نوت لا ليسونس مزيانه، شنو الحوايج اللي من غير هذا الشيء تقدر دير لك شي مشكل وما يقبلوا؟ فوالا الحوايج اللي يقدروا يديروا مشكل انهم ما يقبلوش الدوسي ديالك، انهم يشكوا ولا انهم يكونوا وصلوا لهذيك الكوطا، ولا يكونوا يعني هادو هما الحوايج، ولا يكون عندهم الشك يقولوا هاد لو غارون سافا با، ولا هاد ليتيديون لي نوت ديالو يشوفوا حتى لي نوت ديالك، يشوفوا بزاف تاع الحوايج. لا موتيفاسيون كاين الناس كان عندهم خصكم تعرفوا واحد الحاجه. الدري صاحبي في الخدمه دفع لخوه كيتخلص مزيان، كيربح مزيان، دبر له الدار هنا، دبر له كلش، يعني يعطيو له الفيزا عينو مغمض عينيه، ولكن ريفزو له الفيزا. علاش؟ لانه ما عمرش مزيان هذاك الكيستيونير نتاع الكونسولا. الكيستيونير ديال الكونسولا راه مهم. شحال من واحد في الريفي قالوا له الموتيفاسيون ودار له محامي هنايا، خسر عليه شي 500 ولا 600 نتاع الاورو، دار له محامي باش يديروا الركور. واخا هكاك ما دازش القضيه، لان الفورمولير ما بروفاش الاخر، ما بروفاش لا موتيفاسيون ديالو. كذلك لي زانسكريبسيون، مثلا نتايا مثلا لنفرض انك داير الدراسات الاسلاميه في لافاك وجاي هنايا تقرا لا كومونيكاسيون ولا تقرا الماركتينغ، ما جاياش من الدراسات الاسلاميه الماركتينغ مثلا بار اكزومبل. نمشيو لسؤال اخر. فوالا نمشيو للسؤال تاع علي. سلام، واش لو غارون الا كان في لا فرنسا خاصو يصيفط لانيكس ترطو ليغاليزي افيك لي كوبي دو فيش دو باي جوست لانيكس كافيه؟ شوف، من الاحسن نورمالمون خصو يصيفط لك الدوسي كومبلي كامل، من الاحسن ولكن كيقول لك لا راه يصيفط لك غير لانيكس 32، ولكن من الاحسن يصيفط لك لو دوسيي كامل، من الاحسن يصيفط لك الدوسي كامل، ولا يتاكد هاد القضيه هذه خصك تجيبها من الاخر شي حاجه موثوقه، متصل بالتي ال سي كونسولت ولا بالكونسولا. فوالا هادشي اللي نقدر نقول لك. راني في المغرب عندها في الصالير 10000 كافيه باش الماروك، مي هي دايره كريدي. ما نقدرش نقول لك واش كافيه ولا ما كافياش، ما عارفش لو كالكيل كيفاش، ما عارفش. فوالا هادشي اللي كاين. ما لو غارون سي سونسيبل راه
كاين اللي ضمنوه الناس عاديين وعطاو له الفيزا، وكاين اللي ضمنوه الناس خدامين وعندهم بزاف نتاع الفلوس وما عطاوش الفيزا. يعني خص الفو طونتي لا شونس. صافي ملي كتوصل لهاد المرحله هذه وكتكون خلصت كلش، كتزيد كتغامر، كتزيد كتخسر واحد 500 الاورو وكتغامر وصافي. وقتاش يبديو القرايه في ليزونيفرسيتي؟ كيبديو في سبتمبر اكتوبر كتبدي لي زيتود. عيش خويا قول لي شنو يعيشك خويا، قول لي شنو هو نعمل بالضبط، راني مش عارف اش نعمل. مونغا اون بلجيك نبعث له الباك وهو يعمل لي كيفالونس، ولا نعملها وحدي في تونس؟ شنو الوثائق الاخرى؟ الاخ من تونس ادعوك لمشاهده الفيديو الخاص بلا دوموند ديكيفالونس بور لي الجيريان اي لي تونيزيان، راني شارح فيه كلش باش ما نضيعوش الوقت. دي زانفون سور لو لوجمون كومبوس دو لا بلين. ما عرفوش هذا لو كومبوس، ما عرفوش، ولكن غادي نبحث عليه. الكومبوس دو لا بلين غنكتبوها هنايا باش نكتبوها هنا. تا ستيلو ما خدام، والو تا ستيلو هاد البز هذا خرج لنا كاع الستيلاوات. كومبوس دو لا بلين ندورو عليه وغادي نشوفو ونهضروا عليه حتى هو، علاش لا. تي سي اف واش ضروري؟ واش كيكون شي اونتروتيان باش لا ما كيكون لا اونتروتيان لا والو. بالنسبه للماستر خصك تشوف لي كونديسيون دادميسيون في لونيفرسيتي، هادشي اللي كاين. بالنسبه للماستر راه هي ساهله باش دير لا دوموند ديالها، غير خص يكون عندك لي نوت مزيانين وصافي. Bonsoir, s'il vous plaît, je veux savoir s'il y a des associations qui aident les futurs étudiants de continuer les études en Belgique. Merci. Oui, كاينه واحد l'association، كاينين دي associations اللي كيعاونوا لي étudiants، كيديروا لهم اورينتاسيون، كيوريو لكم بزاف نتاع الامور. انفور جون لاكن فلاكن، كاينه فلاكن. انا شحال من خطره مشيت لعندهم، يعني كنت كنمشي كنحضر دي زانفو سيسيون ديال نتاع على حساب لي زيتود وعلى حساب هذاك الشيء. يعني كيعاونوا الناس في لورينتاسيون، ولا الا وقع لك شي مشكل في مع القرايه، بغيت تبدل لورينتاسيون، بغيت دير تشونجي لو ستاتيو، بغيت يعني بزاف نتاع الامور انهم كيوقفوا معاك فيها. لا كومبوزيسيون كتصاوبوها في لا كومين. واه لا كومبوزيسيون دو ميناج كتصاوب في لا كومين. لانيكس 32 كيتغاليزا في لا كومين. هاد اللايف غادي يتسجل، وي غادي يتسجل وين دار في اليوتيوب. شكرا خويا اسماعيل عبد الرحمن، راك لا سول شين لي سبيسيالي في لي زيتود اون بلجيك. مرحبا خويا، وان شاء الله غادي نديرو بزاف نتاع الحوايج اخرين. الا لقيتوني شي خطره داير شي فيديو ديال الطبخ، راه انا وراني في كامل قوايا العقليه، راه غير ما لقيتش الوقت باش نديرو حوايج اخرين. ان شاء الله غادي يكونوا ان شاء الله حوايج اخرين. بغيت نعرف دو شوز. راه قريت 2 زاني في ليكونومي ولكن خرجت بلا ما نكمل. واش كافي غير سيرتيفيكاسيون دانسكريبسيون؟ واش ممكن؟ الله يجازيك بخير. شنو هما لي ريزون ديال الريفو ديال الفيزا؟ شكرا بزاف. بالنسبه الا كانوا عندك لي ديزاتاسيون دانسكريبسيون كافيين، يكونوا كافيين غير باش تقدر انك دير بها الماستر، راه ما غاديش تقدر دير، ولكن صعيب الا كان عندك لو فيد بزاف، راه صعيب باش انك دير انسكريبسيون. فوالا. بالنسبه لي ريفي ديال الفيزا، اول ريفي نتاع الفيزا كيكون هو لو غارون، موراها كيكون لو دوسيي ما كيكونش كومبلي، ولا ما كتدفعش الفيزا في الوقت، ولا كيكون لو غارون مثلا ضامن بزاف نتاع الناس، ولا مثلا لو كيسيونير نتاع لو فيزا ما مجاوبش مزيان، كدير لي فوت دورتوغراف. من الاحسن هذاك لي كيسيونير تخدموا عليه في الدار وديروا هذيك شي حاجه سامبل. كاع كتعرفوا شي استاذ نتاع الفرونسي، سيروا عند استاذ نتاع الفرونسي. انا نعرف دراري مشاو عند اساتذه نتاع الفرونسي وخدموا معاهم هذاك لي كيسيونير بواحد لا لونغ اللي هي سامبل فاسيل، صافي وحفظوه ومشاو جاوبوا جاب الله التيسير. انا دازني الوقت باش نسجل. واش ضروري تستنى حتى العام الجاي في شهر واحد؟ ضروري تستنى حتى العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. بار باك بولتان بار اكزومبل. شنو الوثائق بالنسبه للتوانسه؟ هي البكالوريا والنقاط، شهاده البكالوريا والغولفي دو نوت، اكستري دو نيسونس، وشي وثائق اخرى قلت لك شوف لا فيديو راني شارح تما كلشي.
C'est valable pour demande relevé de bancaire, c'est valable pour demande de visa dans séjour étudiant, vu qu'on n'a pas de garant. Là, c'est ماشي كافي. relevé de bancaire, compte bloqué ولا كونت تحل مثلا انت تمشي تدفع الفيزا في شهر 7 والغدا غادي تمشي للبنكه تحل ان كونت بونكير وتحط فيه 20 مليون. سي بيزار. Une idée sur le logement universitaire de l'ULB مزيان قريب لافاك. لي زاكتيفيتي اللي بغيت كاع هذاك الشيء اللي في راسك راه كاين تما. داكشي ديال كراني خاص هذاك الامور تاع الكارون خصك تبدي دابا. الا كتقصدي بالنسبه لراني كتقصد لو كارون تبدي دابا. خويا راه ما فهمتش لا ريدوفونس كيفاش نخلصوها. بالنسبه لا ريدوفونس il faut la payer avant la demande de visa وديروا هذاك لو بايمون هذاك لو بايمون ديال هذاك لو كيتونس دو بايمون ديروه في الدوسي ديال فيزا. لو ريدوفونس وهو مثلا كما غادي نقولوا حنايا لي فري دو دوسيي نتاع لو فيزا اللي فرضها لوفيس دي زيترونجي وهي 200 اورو كتخلص في لو كون اون اورو في لو كونت بونكير نتاع لوفيس دي زيترونجي في بروكسل. من الاحسن لي زانفورماسيون بونكير تجيبوهم من لي سيت اوفيسيال نتاع لوفيس دي زيترونجي نتاع الكونسولا تي ال سي كونسولت. واخا انا دابا ندير لكم لي دوني بونكير نديرهم لكم في اللايف ونقول لكم لا ما تاخذوهمش من عندي، خذوهم من خذوهم من لي سورس اوفيسيال. شو سؤال اخر؟ الا كانت عندك نقطه اقل من 13 وبغيتي تقرا التمريض شنو الحل؟ التمريض هو التمريض من الاحسن انك ديري التمريض ماشي في ليزونيفرسيتي ولكن في المدارس العليا. باك تونيزيان اكسبتابل. وي باك كيقبلوا باك تونيزيان اكسبتابل. فوالا كنشكروا الجميع على هذا الحضور ديالهم. اللايف درنا ساعه و5 دقائق، حطمنا الرقم القياسي هذا النهار هذا. كنشكركم بزاف، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح. اللي دفع الفيزا ان شاء الله التوفيق، اللي ما دفعش الفيزا ماشي مشكل، سي با لا فان دو موند. فكروا اللي راه في المغرب يفكر مزيان شنو غادي يدير مور لافاك ولا مور الباك، ولا ما توقفوش من القرايه، ما توقفوش الا كانوا لي كونكور دفعوا لي كونكور. ما تسمعوش العالم الخارجي، ما كاين ما يندار، كاين ما يندار بزاف، غير بنادم خصو يحل عينيه. كنتمنى الله يوفقكم كاملين كاملين كاملين، ما كرهتش كاملين انكم تكونوا هنايا. نقول لكم دائما لا يكلف الله نفسا الا وسعها، فهمت؟ وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وانتم ديروا اللي عليكم والكمال لله. تحياتي وطاب يومكم، مع السلامه.